بسم الله ما شاء الله، الله يبارك. شوفوا الله كذلك راهم يعني بالخاتم تاع البيطري تاعهم وحاجه شابه بزاف، الله يبارك. يعني كاين بزاف ناس يعني تحب النوع تاع الكيباش هذوما، surtout في la couleur في السرندي يا اخي، السرندي ما شاء الله. باش يكونوا تنيان ربعان سداس ورباعي، الله يبارك. والسعر شحال لحقوا؟ 16 مليون. 16 مليون 12 مليون، الله يبارك. البيع ولا سامونه؟ سامونه. سامونه، البيع راه بعيد قريب شوية. الله البيع قال لكم نشوفوا مع مولاهم صاحبك كيما قال لك، الله يبارك. حاجة شابه خوتي، حاجة quel que soit انسان يحب يخليهم يقارديهم العيادة شابه. لا لا السلعة الله الحمد لله، سلعه شابه الله يبارك. هاي والله. وعندنا كذلك شوفوا هدايا حاجة شابه بزاف يعني الله يبارك. عندنا منا ويعني حتى النعجات سرونديات، شوفوا الله يبارك. يعني الانسان يحب يخرج الشتله، شوفوا الله يبارك. ها ليك الخرفان تاعهم كيفاش خرجوا، الله يبارك.